السلام عليكم الخوت، كلشي بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هانيين؟ شخباركم؟ شخبار العائله؟ كلشي بخير؟ الناس اللي كيسولوا على الدروه ديال الجمل كيفاش الطريقه ديالها، ها هي الدروه ديال الجمل، راه هي هذه الطريقه ديالها، راه ساهله. كتشد شي كاسرونه، كتقطع فيها الدروه مربعات صغار، وكتنقص العافيه في البوطه، وكديرها شي ربع ساعه ديال المكانه على حساب الكميه اللي بغيتي نتايا، و وكتذوب على خاطرها. في تذوب كتصفيها شي صفايه، شي حاجه كتصفي ديال سمو ديال القهوه والحليب. كديروها في شي كاس ديال الدجاج، قريعه ديال الدجاج بحال هكا، كديروها في الثلاجه، كاين اللي كيدير مع الملح والكمون. وهذه هي الطريقه خوتي، الطريقه راه ساهله، واللي باغي شي حاجه راه كتبها في الكومونتير. يلا، تبارك الله عليكم.